السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم. شهدوا أطفال جزائريين صغار يصنعون الحدث بمشاركتهم اليوم في مظاهرات الجزائر المساندة للشعب الفلسطيني. تابعوا معنا هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شوفوا البراءة تاعنا. سلام السلام ماما، واش راكي؟ لاباس؟ هيا هيا مشوا مشوا ولادي زيدوا.